النهارده نتكلم على حاجة حصلت حديثا مع ناس معرفة، وناس كمان راسلتني عن نفس الموضوع قبل كده. فنعمل فيديو عن دخول الحامل أمريكا بتأشيرة السياحة أو الزيارة اللي هي B1 B2 عشان تولد في أمريكا. واحدة كانت واخدة تأشيرة سياحة وجاية من مصر، حامل في الشهر الثامن، طبعا بنية ان هي تولد في امريكا. انا كنت قلت فيديو قبل كده عن موضوع اولا الولادة جوه امريكا ما بتديش اي نوع من انواع الاقامة للاباء والامهات، عشان بس الناس تبقى عارفة ان هم لما بيجوا يولدوا في امريكا الموضوع بس بيفيد المولود، لكن ما بيفيدش الام والاب الا بعد ما المولود يتم سن 21 سنة. وفي فيديو كنت عملته على الموضوع ده. المهم ان السيدة اللي دخلت حاولت تدخل بتأشيرة الزيارة، للأسف رجعوها تاني وما سمحولهاش بالدخول جوه أمريكا بسبب الحمل. فخلينا بقى نتكلم في الموضوع ده، لأن برضو في تجارب حصلت قبل كده، ناس كتبوها لي عن نفس الموضوع، وناس تانية بتسأل عايزين يدخلوا واحدة تكون معاها تأشيرة الزيارة مثلا واخدها من فترة وبعدين حملت فعايزة تدخل بيها عشان تولد. فالموضوع ده فيه مشكلة. المشكلة ان صحيح تأشيرة الزيارة بتديك الحق انك تدخل كزيارة مؤقتة، واللي داخلة تولد عارفين ان هي داخلة تقعد فترة مؤقتة مش فترة طويلة، لكن المشكلة ان اللي واخدة تأشيرة الزيارة مش واخداها اساسا بهدف انها تولد في امريكا. يعني مفيش شيء في قانون الهجرة مع ان واحدة تدخل تولد جوه امريكا، دي حاجة اسمها سياحة علاجية. لكن المشكلة اللي بتحصل ان حد يكون واخدة تأشيرة الزيارة بنية السياحة وتدخل امريكا بنية الولادة، فيبقى كده دخول البلد اصبح بنية مختلفة عن نية الحصول عن التأشيرة في المقام الاول، وده اللي بيعمل مشكلة. هما ليه اساسا بقى بيمنعوا الستات الحوامل ان هما يدخلوا؟ اللي بيمنعوهم عشان الحامل لو دخلت تولد جوه امريكا هتبقى public charge. يعني public charge يعني طبيعي الحامل لو دخلت وراحت اي مستشفى تولد، المستشفى لازم تولدها حتى لو الحامل دي ما دفعتش تكاليف الولادة. تكاليف الولادة في امريكا غالية، يعني لو ولادة طبيعية خالص ما فيهاش اي مشاكل قول مثلا ممكن تكلف $5000. لو ولادة بقيصرية ممكن بقى تدخل لها في $20,000 حسب، يعني الاسعار ممكن تختلف عن كده شوية، لكن ده بس يديك فكرة. فبالنسبة لضابط الهجرة وهو بيشوف الحامل اللي داخلة، لو هي فعلا راحت المستشفى تولد ومعهاش تكاليف الولادة، مين اللي هيتحمل التكاليف دي في الآخر؟ الدولة هي اللي هتحمل التكاليف. وعشان كده مش بيدخل الحامل، زي ما قلت هتبقى public charge. الحل ايه؟ الحل ان اللي عايزة تدخل تولد ان هي وهي رايحة تقدم على التأشيرة تكون رايحة بهدف الولادة، طبعا هيتطلب كده ان هي تثبت ان هي قادرة على تحمل كل تكاليف الولادة، تكاليف المعيشة فترة الولادة وما بعدها، لان طبعا الواحدة مش هتخلف وتطلع على طول تسافر. فلازم يكون في اثبات انها تقدر تتحمل نفقات الكلام ده كله. طب قلنا واحدة خدت تأشيرة الزيارة من فترة وحملت وعايزة تسافر، طيب تعمل ايه؟ عشان تبقى في السيف سايد، في الامان، كلمي السفارة قبل ما تطلعي تاني، قول لهم انا معايا فيزا زيارة كنت واخدها بهدف السياحة، لكن دلوقتي انا حامل وعايزة اسافر عشان اولد جوه امريكا، اعمل ايه؟ غالبا السفارة ممكن معرفش بصراحة الوضع ده ايه، لان هي نفس التايب فيزا تايب، بس ممكن السفارة مثلا تقولك ايه الاوراق اللي تاخديها معاكي عشان يدخلوكي في امريكا. لكن اللي حصل وبيحصل ان اللي داخله، يعني مثلا في الحالة اللي حصلت حديثا دي كانت سيدة جاية ومعاها حماتها، حتى دخلوا حماتها ورجعوها هي تاني على مصر. وطبعا حاجة متعبة جدا على الواحد الحامل. شوفوا هي حامل وسفر طويل جاي وبتقعد تستنى كل الفترة دي الله أعلم كام ساعة لحد ما في طيارة تانية ترجع، وبعدين ترجع تاني على طيارة. فيعني موضوع متعب جدا طبعا على الحامل يعني. المهم حصل الموضوع ده كمان، حتى خدوا تليفونها وما كانش حد عارف يوصل لها. كلمنا في هنا مؤسسة غير ربحية، المهم في يعني ايه، في مجموعة محامين متطوعين امريكان ويعني من جنسيات مختلفة بيتطوعوا عشان مشاكل الهجرة للناس اللي داخلة. فالمهم كلمناهم. دول يعني ايه اقصى حاجة تقدر توصل لها انك انت توصل لمحامي هجرة
وبشكل سريع. طبعا العادي انك انت ما تقدرش توصل لمحامي هجرة عادي، لان دول مثلا هي كانت واصلة في وسط الاسبوع، عامين في الويكند، كان يوم سبت، فما كانش في فرصة انك انت مفيش اي محامي هيبقى تقدر توصل له. لكن المؤسسة دي عندها محامين كانوا يعني جاهزين على طول انك توصل لهم في اي وقت. وفعلا وصلنا المحامي بسرعة جدا، رد علينا وقال لنا ان في الحالات دي غالبا مفيش حاجة يقدر يعملها، واكتر حاجة يقدر يعملها ان هو بس يوصل يعرف ايه الستاتس بتاعها، يعني هم هيعملوا معاها ايه. لان زي ما قلت هم ما دخلوهاش وعيلتها ما يعرفوش عنها حاجة، وخدوا التليفون بتاعها، فحتى العيلة بتاعتها ما كانوش عارفين ايه الوضع بتاعها. فالمحامي حاول، وكل اللي قدر يعمله بس ان هو يعرف ايه اللي حصل معاها جوه الكاستمز، جوه المطار، وقالوا له ان هي خلاص هيرجعوها على الطيارة الفلانية بالساعة الفلانية. فده اقصى حاجة المحامي عرف يعملها. والفيزا بتاعتها كانت كانسل، يعني الفيزا كمان اتلغت. فمعنى كده ان هي لازم ترجع وتحاول تقدم على فيزا تانية لو عايزة تدخل تاني حتى سياحة بالفيزا اللي هي ايه زي الفيزا اللي هي خدتها. وبقى عندها ريكورد مشكلة دلوقتي ان هي اترفضت ورجعت تاني، فالموضوع بقى فيه مشاكل. ممكن طبعا بعد ما ترجع بقى تعمل ايه. غالبا الاحسن في وضع موضوع الكنسليشن بتاع الفيزا ده لازم تشوف محامي هجرة، ويكون محامي هجرة طبعا جوه امريكا، مش محامي هجرة في بلدك، لان محامي هجرة في بلدك ما يعرفش حاجة عن قانون الهجرة. او تحاول تقدم تاني في السفارة، بس زي ما قلت هيبقى الموضوع فيه دلوقتي ممكن يكون فيه صعوبات الحصول تاني على التأشيرة. فاللي حامل وعايزة تدخل امريكا ومعاها فيزا زيارة وعايزة تدخل امريكا، ما تعملش كده، عشان 99% هترجع تاني مش هيدخلوها. لو عايزة تدخل فعلا وفي فعلا ما يثبت ان تقدر تتحمل نفقات الولادة في امريكا، كامل نفقات زي ما قلت، على الاقل خالص تثبت انك معاها $30,000 مثلا تقدر تدخل بيها. واكيد طبعا يبقى معاها كشوفات طبية، او تكون مثلا اتكلمت مع مستشفى في امريكا وعملت معاهم الترتيبات. فيعني كل الاوراق اللي تثبت ان هي داخله فعلا تولد، وان هي معاها النفقات دي، وان هي تكون واخده الفيزا بالنيه دي. يعني وانت رايحه السفاره تقول لهم انا رايحه عشان اولد، فهم هيطلبوا منك الحاجات اللي عاوزينها في الحاله دي، وساعتها هيقولوا لك تعملي ايه وانت داخله، ما دام انت فعلا رايحه بالنيه دي. ولو كنت واخده الفيزا اساسا من قبل كده، كلمي السفاره برضو وقول لهم اعمل ايه، انا دلوقتي عايز ادخل بنيه مختلفه هي نيه الولاده. واللي في الموقف ده ارجوكم ما تعملوش كده، عشان ما تعرضوش الحامل انها تسافر all the way لحد امريكا وترجع تاني بلدها، تبقى يعني الموضوع متعب بالنسبه لها.